عليكم اصدقائي الصغار، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا خاص بالمستوى الرابع ابتدائي ميزابرونتيساج اون فرونسي. بالنسبه للحصه ديال هذا الفيديو غنمشيو للباج 13، غنمشيو نشرحوا باج 13 دو تي بور لي زانفيتي. مهم لا عجبتكم لا ميثود باش كنشرح، الطريقه باش كنشرح، ما تنساوش ديروا جيم وتفعلوا زر الجرس باش اي جديد لحتو يوصلكم. وإلا عجبتكم الطريقه كما قلت لكم باش كنشرح، ما تنساوش ديروا لي جيم وتكتبوا لي في التعاليق وتبعوا معايا، تبعوا الفيديو حتى النهايه. بور لي زانفيتي، اتاي للضيوف ياك. Au Maroc, le thé à la menthe se prépare souvent en présence des invités. يعني في المغرب اتاي بالنعناع كيتصاوب غالبا والضيوف زعما كاينين، زعما تيصايبوا قدام الضيوف، قدام زعما الضياف. Selon les familles, على حسب العائلات، c'est le mari ou la femme qui se charge de cette préparation. يعني على حسب العائلات، مهم الزوج ولا المرأة اللي كتصاوب هاد اتاي. على حسب العائلات، كاينين عائلات تيكون زعما الزوج والزوجة تيكونوا جالسين مع الضياف، وكاينين شي عائلات غير الزوج اللي تيجلس مع الضياف. مهم يا اما الزوج ولا لا فام اللي تصايب لينا اتاي. Pour la cérémonie du thé, on utilise un service spécial en métal ciselé. يعني في هذا الاحتفال ديال الاتاي كنستعملوا واحد الطاقم ديال زعما الماعن مزوقين. comprenant une bouillarde de plateau rond à 3 pieds. هذا الطقم هذا فيه واحد الغلاي، جوج بلاطو مدورين عندهم 3 ديال الرجلين 3 بي صافي. sur le premier في البلاطو الاولاني، في الصينيه الاولانيه، on dispose des verres gravés. في الصينيه الاولى كنديروا الكيسان، هاد الكيسان تيكونوا مزوقين صافي. et une cuillère هي ديك الطاسه فين كنديروا اتاي. sur le deuxième في الصينيه الثانيه اشنو كنحطوا فيها؟ لو تي فير الشاي الاخضر كنديروا اتاي. لا مونت، شنو هي لا مونت؟ النعناع. لا مونت فريش هو النعناع زعما باقي زعما طري جديد. et des morceaux de sucre ومرصويات ديال السكر dans des boîtes. هاد المرصويات تنديروهم وسط لي بواط، وسط شي علب هما دي بواط علبه. on peut également ajouter des fleurs d'oranger et d'autres herbes. ونقدروا كذلك نزيدوا لي فلور. شنو هما لي فلور؟ هما ازهار. نقدروا نزيدوا الورد ديال الشجر بحال الليمون، دوك الورق ديال الليمون نتوما كنديروا من الاتاي. ونقدروا نديروا شي عشوب وحدين اخرين بحال بحال ازير، بحال مهم شي عشوب وحدين اخرين نقدروا نديروهم الاتاي. on accompagne parfois le thé de gâteau au miel. يعني نقدروا زعما كنحطوا مع اتاي شي بعض المرات كنحطوا مع اتاي الكاطو بالعسل ياك، ميل بالعسل. وزاموند اي او سيزام. يعني نقدروا نحطوا الكاطو بالعسل ولا الكاطو باللوز ولا الكاطو بسمسم. المهم تنحطوا مع اتاي، فاش نحطوا اتاي تنحطوا معاه الكاطو الحلوه صافي. comme les cornes de gazelle. بحالاش هاد الحلوه بحال كعب غزال. هنا في هنايا راه قصدو كعب غزال. هنا لي كورن هما القرون، دو غازيل القرون ديال الغزال. ولكن هنا اشنو هما؟ دابا ترجمنا كلمه بكلمه، يعني تخرج لينا قرون ديال الغزال، ولكن المعنى راه ديما خاصنا نترجمو لو سونس المعنى. يعني هنا لي كورن دو غازيل كيقصدوا بها يعني كعب غزال، هذيك الحلوه كعب غزال. Cette cérémonie
dure un long moment pendant lequel on échange des informations et on raconte des histoires. يعني في هذا الاحتفال هذا كيدوم يعني كيدوم واحد المدة اللي طويلة واحد المدة طويلة زعما في هاد الفترة هادي ديال هاد الاحتفال ديال اتاي on échange des informations يعني كنتبادلوا معلومات معلومات et on raconte des histoires وكنعاودوا القصص. يعني في هاد اللحظة هادي ديال حنا كنعمروا اتاي مع الضياف، يعني في هاد اللحظة هادي احنا والضياف كنتبادلوا دي زانفورماسيون، كنتبادلوا المعلومات معاهم، يعني كنبداو نهضروا، كنتبادلوا معلومات، كنعاودوا قصص، المهم حنا كنبقاو شادين الهضره مع الضياف وحنا كنشربوا اتاي صافي. généralement on sert les invités 3 fois، يعني شحال من مره تنعطيو اتاي للضياف؟ غالبا المهم تنعطيو اتاي 3 ديال المرات وحنا كنعطيو اتاي للضياف، تنعمروا ليهم اتاي صافي. نمشيو دابا للاسئله. جو ديكوفر يعني قال لك غير شوف غير اسئله وانت كتشوف مازال ما قريتيش النص. نمشيو للسؤال الاول. observe le dessin que vois-tu. شوف اشنو هو لو ديسان؟ هي هذا الرسم، هاد الصوره هادي، قال لك كتشوف هاد الصوره، اشنو كتشوف؟ كتشوف هاد الصوره، تقول لي شنو كتشوف هاد الصوره. نمشيو للسؤال الثاني. انا نشرح لكم الاسئله لي كيسيون وغنعطيكم وقت باش تمشيو ديروا محاوله، كل واحد فيكم يهز الستيلو والورقه يحاول يجاوب صافي. نمشيو للسؤال الثاني. selon toi de quoi va parler le texte. entoure la bonne réponse. يعني علاش غيكون النص كيهضر؟ من خلال الصوره علاش النص غيكون كيهضر؟ عطاك جوج اختيارات. واش il va raconter une histoire، واش النص غيبدا يعاود لينا شي قصه؟ واش il va donner des informations، واش غيبقى يعطينا المعلومات؟ وما تختار هادي ولا هادي، ويقدر يكونوا بجوج صحاح، حيت في هاد الاسئله هادي مازال ما قريناش النص، يعني اسئله غير تشوف من خلال الصوره والعنوان وغتشوف، يعني تختار انا وحده فيهم اللي صحيحه. نمشيو لجولي جو كومبرون. ثالثا لي لو تكست كوش لا فراز فري. غتقرا هاد صافي من قريتي النص، حنا قرينا النص، غتمشي غتكوشي دير علامه في لا فراز في الجمله اللي صحيحه. نبداو بالاولى. pour préparer le thé on a besoin de sucre, de thé vert et de menthe. يعني باش نحضروا اتاي كنحتاجو سكر دو تي فير، اتاي كنحتاجو اتاي وكنحتاجو النعناع. في الجمله الثانيه on prépare le thé à la menthe toujours loin des invités. قالك في الجمله الثانيه راه ماشي من خلال النص، تقراو النص وغتجاوبوا اشنو قالوا في النص. قال لك كنصاوبوا اتاي بالنعناع دائما واخا ما كاينينش الضيوف، واخا ما جاوش الضياف. راه من خلال النص تقراو النص وشوفوا واش اشنو قالوا في النص. واش قالوا تنصاوبوا اتاي ديما واخا ما كاينينش الضياف؟ المهم تقراو النص مزيان وغتجاوبوا. ثالثا on dispose les verres à thé sur le plateau avec le sucre et la menthe. قال لك تنحطوا الكيسان لي فير ديال اتاي في البلاطو مع السكر والنعناع. ادير كوشي اللي صحيحه، الجمله اللي صحيحه. qui se charge de préparer le thé aux invités. شكون اللي تيصاوب اتاي للضياف؟ شكون؟ راه كاينه في النص، غتقراو النص راه كاين شكون تيصاوب اتاي للضياف.
خامسا d'après le texte من خلال النص combien de fois on sert le thé aux invités من خلال النص فاش قرا النص شحال من مرة كنعطيو اتاي للضياف شحال من مرة راه كاينه في النص. نمشيو لسادسا recopier le titre du texte قالك كتعاود تكتب ليا العنوان ديال النص لو تكست. سابعا le texte est composé de combien de paragraphes قالك النص كيتكون من شحال من باراغراف شحال من باراغراف كاينه في النص شحال من فقره يعني النص فيه فقرات شحال تحسبون. ثامنا recopier les noms de 3 objets qu'on utilise pour préparer le thé قالك تقول لي 3 الكلمات 3 ديال الاشياء لي زوبجي كنستعملوهم فاش نبغيو نقادو اتاي. تاسعا qu'est-ce qu'on sert aux invités avec le thé قالك اشنو كنديرو كنحطو مع اتاي بالنسبه للضياف فاش نبغيو نعطيوها للضياف شنو كنحطو مع اتاي. عاشرا que font les invités pendant la cérémonie du thé فاش في هاد زعما هاد الاحتفال ديال الاتاي زعما في هاد الفتره فين تنصاوبوا اتاي في هاد المده هادي فاش نصايبوا اتاي وحنا كنعمروا اتاي للضياف شنو هي كفو اشنو كيديروا الضياف اشنو كنديروا حنا والضياف فاش نصايبوا لهم اتاي شنو كنبداو كنديروا شي حاجه شنو كنديروا فاش نصايبوا اتاي للضياف في ديك الفتره فاش نكونوا تنعمروا اتاي للضيف تنديروا شي حاجه شنو. مهم اديروا بوز للفيديو تحبسوا الفيديو كل واحد يهز ستيلو والورقه غيحاول يجاوب ما تغشوش ديروا بوز حبسوا الفيديو حتى تجاوبوا نتوما عاد تلقوا الفيديو تشوفوا تقارنوا الاجوبه ديالكم بهاد الاجوبه اللي غنعطيكم. صافي دابا غتكونوا ساليتو جاوبتوا. المهم السؤال الاول observe le dessin que vois-tu اشنو كتشوف في التصويره يعني في التصويره كنشوفوا اشخاص لي بيرسوناج كنشوفوا لي بيرسوناج هاي كي تكتب je vois des personnages يعني كنشوف اشخاص دي بلاطو كنشوف البلاطو الصينيات وكنشوف دي غاتو كنشوف الحلويات. السؤال الثاني selon toi de quoi va parler le texte entoure la bonne réponse يعني في نظرك علاش غيكون النص كيهضر علاش غيكون تيهضر واش كيعاود لينا قصص ولا كيعطينا دي زانفورماسيون معلومات اشنو هضر بالجهد تيعطي لك قصص تيعاود قصص وشنو اخر يعني فاش شفنا هاد الصوره هادي اشنو غيكونوا تيقولوا هادو اشنو غيكونوا تيقولوا يقدروا يكونوا تيعاودوا قصص ويقدروا يكونوا اشنو كيديروا تيعطيو بيناتهم تيتبادلوا معلومات دي زانفورماسيون تيبقاو يدويو فاش يجيو عندنا الضياف تيبقاو يدويو مرات تيعاودوا قصص مرات يدويو في شي حاجه يعني هاد الجوجات كلهم صحاح درتي هذه صحيحه درتي هذه صحيحه صافي يعني هذه ولا هذه كلهم صحاح صافي. نمشيو ثالثا قالك كوش لا فراز فري قالك pour préparer le thé on a besoin de sucre de thé vert et de menthe باش نصاوبوا اتاي كنحتاجوا السكر وكنحتاجوا اتاي وكنحتاجوا النعناع صحيحه ولا خطأ صحيح من خلال النص صحيحه يعني هذه صحيحه هادو ما الى شفتوا الى قريتوا عاودتوا قريتوا النص راه في النص ما قالش لينا اون بريبار لو تي على مون توجور لوان دي زانفيتي قالك في النص كنصايبوا اتاي بالنعناع غير فاش يجيو الضياف هنا في الجمله شنو قالك كنصاوبوا اتاي بالنعناع دائما واخا ما جايينش الضياف عندنا هذه ما كايناش في النص ما تيقولش هادي on dispose les verres à thé sur le plateau avec le sucre et la menthe هادي ما كايناش في النص يعني هادي اللي كاينه في النص كلشي هادي. رابعا
كي سو شارج دو بريباري لو تي اوز انفيتي؟ شكون تيصاوب لنا اتاي الضياف في النص؟ شنو قلنا قبيله في النص؟ الرجل أو الامرأة. او الامرأة. يعني لو ماري، هيا في النص، هيا يعني هيا. selon les familles, c'est le mari ou la femme qui se charge de cette préparation. يعني الزوج ولا المرأة اللي تيصيبوا لنا اتاي. يعني شكون تيصيب لنا اتاي؟ قلنا هو لو ماري ولا لا فام. يعني هيا كيفاش تكتبوها. Le mari ou la femme se charge de la préparation. تكملوها، انا ما كملتهاش، راه هي في النص، ها هي في النص. C'est le mari ou la femme qui se charge de cette préparation. تنقلوها بحال هكا صافي. يلا قالك هنا d'après le texte combien de fois on sert le thé aux invités. قالك فاش قرينا النص شحال مره كنعطيو اتاي للضياف؟ 3 مرات. 3 مرات. فين هي في النص؟ هيا شوف هنا on sert les invités 3 fois. 3 مرات. 3 fois يعني 3 ديال المرات. يعني ها هو الجواب نقلوه من هنا on sert les invités 3 fois. هذا في السؤال الخامس. السؤال الخامس تكتبوه من هنايا on sert les invités 3 fois. صافي حبسوا الفيديو حتى تنقلوها صافي. يلا كملوا. سادسا recopie le titre du texte. شنو هو recopie le titre du texte؟ شنو هو لو تيتر؟ هو العنوان. لو تيتر هو العنوان. قال لك تعاودوا تكتبوا العنوان هنايا. فين هو العنوان هنا ديال النص؟ فين هو لو تيتر؟ فين هو؟ ها هو du thé pour les invités. هذا العنوان تعاودوا تكتبوه هنايا. يلا حبسوا الفيديو حتى تكملوا. نمشيو لسابعا. Le texte est composé de combien de paragraphes؟ قال لك النص شحال من باراغراف كاينه في النص؟ شحال من فقره؟ هي الاولى من هنا حتى لهنا الاولى، ومن هنا حتى لهنا الثانيه، ومن هنا حتى لهنا الثالثه، ومن هنا حتى الاخر ديال النص الرابعه. يعني شحال من باراغراف؟ 4 فقرات. هاي سابعا 4 باراغراف صافي. يلا حبسوا الفيديو حتى تنقلوا. نمشيو ثامنا recopie les noms de 3 objets qu'on utilise pour préparer le thé. باش نصاوبوا اتاي شنو كنحتاجو؟ السكر، الشاي، وهنا قال لك لي زوبجي شنو كنستعملوا باش نصايبوا اتاي. يعني لي زوبجي الاشياء ماشي المكونات، الاشياء. يعني شنو؟ الغلاي وديك الطاسه فين تنديروا اتاي، وشنو اخر؟ ودي بواط العلب فين كاين السكر. دوك العلب فين كاين السكر. هيا تنقلوها من هنايا. انتياغ ديك الطاسه فين تنديروا اتاي، دي بواط العلب، دي بوياغ هو الغلاي. لو بوياغ هو الغلاي صافي. تاسعا كيس كونسير aux invités avec le thé. شنو تنعطيو الضياف مع اتاي؟ شنو تنحطوا ليهم مع اتاي؟ الحلوى والشاي واتاي النيت. يعني شنو هو الحلوى اون فرونسي؟ الحلوى اون فرونسي هي دي غاتو. الغاتو بحالاش هاد الغاتو؟ بحال لي كورن دو غازيل، بحال كعب غزال، بحال بزاف ديال الحلاوه. كاينين انواع، كاينين اشكال. يعني مهم كنحطو مع اتاي كنحطو معها الغاتو دي غاتو. que font les invités pendant la cérémonie du thé؟ شنو كيديروا الضياف في هاد الفتره فاش يعمروا اتاي؟ شنو كيبداو يقولوا ولا شنو كيبداو يديروا الضياف؟ قصص. كيعاودوا قصص.
il raconte des histoires. تيتعاودوا بيناتهم. كيتعاودوا بيناتهم، يعني كيبداو يتعاودوا ولا تيعطيو قصص ولا كيتبادلوا ديزانفورماسيون معلومات ولا كيشدوا النميمه فشي واحد. المهم تيبقاو يهضروا صافي. ها هي كيفاش تكتبوها. les invités échangent des informations ou racontent des histoires. يعني الضياف مع الضياف بيناتهم كيبداو يتبادلوا المعلومات ديزانفورماسيون ولا كيعاودوا قصص. راه كاينه هنايا في النص هي بوندون لوكيل في هاد الفتره هادي فين تيعمروا اتاي اون ايشانج كيبداو يتبادلوا ديزانفورماسيون معلومات ولا كيعاودوا القصص. هي تنقلوها من هنايا تكتبوا il échange des informations et raconte des histoires. صافي. هيا في الجواب ها هما الاجوبه. السؤال الاول يعني قال لك شنو كتشوف في الصوره. جو فوا دي بيرسون دي بلاطو دي غاتو، يعني كنشوف الاشخاص والبلاطويات ولي غاتو. في السؤال الثاني il va raconter une histoire ولا il va donner des informations، بجوجهم صحاح. ثالثا قال لك كوشي لا بون ريبونس، يعني الاولى اللي كوشينا قبيله. رابعا قال لك شكون تيصاوب اتي، يعني لو ماري او لا فام سو شارج دو لا بريباراسيون. تكملوها راه ما كملتهاش. قال لك خامسا قال لك شحال من مره كنعطيو اتاي للضياف، هي 3 فوا 3 د المرات. قال لك سادسا شنو قال لك في سادسا؟ سادسا قال لك تعاود تكتب ليا لو تيتر العنوان، هي جوتي بور لي انفيتي. سابعا قال لك شحال من باراغراف، كاينين 4 باراغراف. ثامنا قال لك عطيني 3 د الاشياء كنحتاجوهم فاش كنبغيو نصاوبوا اتاي، ها هما. قال لك تاسعا شنو كنحطوا مع اتاي الضياف، نحطوا معاهم دي غاتو. عاشرا قال لك اشنو كيديروا لي زانفيتي فاش يجيو في ديك الفتره فاش نكونوا تنعمروا اتاي، يعني كنبداو نعاودوا معاهم القصص ولا كنبداو نتبادلوا المعلومات معاهم ديزانفورماسيون ولا كنبداو شادين النميمه في شي واحد. غتنضحك معكم. المهم بحال هكا. المهم تيبقاو غير يدويو صافي.